نشوف هنا السؤال ده مع بعضينا في أسئلة الإملي أو الإيجيبشن ميديكال لايسننج إكزام. A newborn appears with jaundice within the first 24 hours. يعني حالة جوندس وفي أول 24 ساعة. The most likely cause دي بقى statistics. في أول 24 ساعة لازم مخي يروح على حالة احتمالات دي ما فيهاش هزار. ريسس انكومباتيبيليتي ما فيهاش مجال للهزار. اللي بتحصل لما الأم أدي الطفل أهو جوندس أهو، دي حالة ريسس انكومباتيبيليتي. الام بتبقى ريسس ايه نيجاتيف، افتكروا الرسمه دي كويس قوي، والطفل ايه بوزيتيف. فالنيجاتيف دي بتبقى عندها انتي بوديز ضد ايه البوزيتيف، موجود عندها انتي بوديز، فتتفاعل لو حصل ميكس للتو بلادز يحصل ايه الرياكشن والهيموليسيس اللي يعمل ايه ريسس انكومباتيبيليتي. ونيونيتال جوندس بتظهر في اول 24 ساعه غالبا. فدي تيبيكالي يوم ما الاقي انا اول 24 ساعه في جوندس نيونيتال جوندس افكر في ايه ريسس انكومباتيبيليتي. عندي هنا حاله 40-year-old man underwent laparoscopic cholecystectomy 2 years earlier. يعني واحد عنده 40 سنه عمل ايه يعني لاباروسكوبي يشيل الجول بلادر من سنتين. he remains asymptomatic كان زي الفل until 1 week before admission. يعني هو دلوقتي في الهوسبيتال فعلا. when he complains of right upper quadrant pain and jaundice. جاله right upper quadrant pain وجوندس. he developed fever and has several rigor attacks on the day of admission. يعني fever ورايجورز ورايت upper right abdominal pain وجوندس، ده الشركت يعني ترياد وزياده بتاع ascending cholangitis. يعني حاله خطيره جدا تحتاج تدخل عنيف جدا بانتيبيوتيك كفرج قوي، زائد ان احنا نشيل الايه الاوبستراكشن اللي حاصل اللي followed by the ascending infection. An ultrasound confirms the presence of gallstones in the distal common bile duct. لسه بقول لكم لازم نشيل الايه الاوبستراكشن. The patient is given antibiotics. كلام منطقي، دي اول ستيب عشان ايه، دي حاله ممكن تبقى قاتله لو اهملت. كفرج قوي جدا بانتيبيوتكس قويه جدا. Which of the following should be undertaken as the next step بعد الانتيبيوتيك يعني in therapy. طبعا زي ما ذكرنا اهم حاجه اشيل الايه الستون اللي ذكرها دي، وافضل حاجه في الاختيارات دي ERCP وسفنكتروتومي اند ستون ريموفال. هو ده الحاجه البراكتيكال العمليه السريعه، بيدخلوا بالسفنكتروتومي ويروحوا داخلين وشايلين ايه الستون دهيت، عشان دي غالبا حاله اكيوت اسندنج كولانجايتس زي ما قلت لكم. ودي كلينيكال سندروم فيها فيفر جوندس ابدومينال بين that develops as a result of stasis and infection في البيلياري تراكت، غالبا بسبب ايه حاجه ساده هنا زي الستون اللي بندخل هنا اهوت بالاي ار سي بي معذره اللي هو الاندوسكوبيك ريتروجريد كولاجيو بانكرياتوجرافي وندخل نعمل سفنكتروتومي ونشيل الايه الستون اللي ساده مع الانتي بايوتيك كفرج ايه نقدر ايه نعالج هذه الحاله. ودي حاله ابدومينال التراسونوجرافي يعني شوينج ايه بيلياري ستون برضو عشان ايه ناخد فكره انها ممكن تبان. ادي الكومن بايل داكت اهي، حاله جميله جدا وواسعه بسبب ايه اوبستراكشن بستون اهوت، فممكن بتبان ايه في السونوجرافي زي ما ذكر كان لقوا ستون. فجبت لكم برضو السونار بتاعها في الابدومين بيبقى شكله ازاي. 18-year-old virgin girl presents with on-off pelvic pain. يعني بيجي لها pain بيروح ويجي in the last 4 months. In many occasions it is severe and interfering with her activities. يعني كمان البين ده في كذا مرة بيبقى severe و interfering مع الاكتيفيتي. That's why she came to the doctor. Her pain is in most of the times was not related to her menses. يعني البين ده ملوش علاقة قوي بالمنسز. She has regular menses. Her last menses started 10 days ago. Abdominal examination revealed lower abdominal tenderness with positive rebound. يعني في عندها lower abdominal tenderness و positive rebound. She has low grade fever كمان. Her pulse 92, blood pressure 110 على 60, الهيموجلوبين 14 جرام per liter. Ultrasound shows a right 10 centimeter ovarian cyst. انا بقرا في السؤال لحد ما نوصل لحاجه تكون يعني تسترعي بقى ايه ان الواحد ايه يعمل كده قدامها وايه ويقف لحظه. في ovarian cyst موجوده and no fluid collection. abdominal x-ray reveal calcifications كمان inside the cyst. The likely etiology for her pain will be، شوفوا لما يبقى في
ovarian cyst calcified وكل شويه بتويست، بتعمل اعراض وترجع تاني تفك، دي غالبا ايه dermoid cyst هي اللي مشهوره قوي. تورشن في dermoid cyst هو بيكون السبب، ودي طبعا محتاجه تدخل ايه جراحي. وادي dermoid cyst اهي، والكالسيفيكيشنز الارياز اوف كالسيفيكيشن بتبقى ايه موجوده فيها. التورشن بيحصل في 15% من الدرمويد cysts as a result of their high fat content causing them to freely float في الابدومينال كافيتي. الدرمويد cyst فيها فات كتير قوي بتفلوت في الابدومينال كافيتي، يقوم يحصل لها تورشن بسهوله. عشان كده من الحاجات، وفي كالسيفيكيشن بيحصل فيها. promoting torsion of adnexia with any strenuous physical activity، مع حركه مع رياضه. عشان كده بيجي لها البين ايه كان مع الايه الاكسرسايز والحركه. فهي دي كانت حاله لطيفه جدا اللي هي on و off pelvic pain. بيجي مع ايه الاكتيفيتي، انت يعني يزيد عليها ويمنعها انها تؤدي الاكتيفيتي رياضه الى اخره. ده تيبيكال ايه وكالسيفيكيشن. والسيست لقوها دي تيبيكال تورشن في درمويد سيست ايه اللي هي بنقول بتفلوت عشان الفات كونتنت عالي فيها وتلف في لحظات ايه الحركه. دي تورشن درمويد ايه سيست. عندي هنا حالة 65-year-old female complains of regurgitation of undigested food few hours after meal. She also have progressive difficulty in swallowing, weight loss and swelling in the neck. What is your diagnosis؟ هو شوفوا بالشكل ده في regurgitation of undigested food، يعني ما نزلش الفود للجي اي تي او يعني للستومك وما بقاش digested، فواضح ان هو في حاجة فوق هنا. few hours بعد المين مده صغيره يتجمع ويروح ايه مرتجع regurgitation. وعندها progressive difficult في السوالوينج كمان مع ويت لوس لانها مش عارفه تاكل، وسويلنج في النك ان هو ده تيبيكال بتاعت ايه حاجه اسمها فارنجيال باوتش اللي هو ده. طبعا كانسر اسوفجاس تبقى بروجريسيف وما تبقاش ايه بالشكل ده. الويت لوس بيبقى طبعا سيفير جدا فيها. وحته الريجرجيتيشن اوف اندايجستد فود ده مش اساس يعني لتشخيصها، مش هلاقي ماس في النك اساسا. الاكاليزيا اوف ذا كارديا برضو ما كنتش هلاقي سويلنج في النك، فكون بيقول لي سويلنج في النك يعني هو ناقص يغششاني، هي فارنجيال اي باوش طالما انا الاقي ايه سويلنج، دي حاله فارنجيال باوش اهو بالمنظر ده بيبقى فيه ريجرجيتيشن اوف اندايجستد فود وماس هنا اهوت كده. ممكن تجرجل تعمل ايه بقلاله كده لما ايه اعمل لها ايه بالبيشن، وتلاقي العيان عنده مشكله في الاكل بيدخل فيها بتاع مش قادر بيكره الاكل، في الاكل ما يعني بيبقى بيتعبوا موضوع الاكل، فيحصل لهم ايماسيشن او لوس اوف ويت جامد قوي. لكن هي مش كانسر يعني. pharyngeal pouches occur most commonly في العيانين الالدرلي over 70 years. typical symptoms بتاعتها dysphagia وريجرجيتيشن اوف undigested food زي ما اتقال بالظبط. كرونيك كاف لان بيحصل منهم الواحد نايم كمان تبقى irritation يحصل اسبيريشن كمان، ممكن تعمل اسبيريشن نيمونيا من الاكل اللي نازل على اثناء النوم، يحصل اسبيريشن له ويحصل اسبيريشن لانج ابسس كومبليكيشن له. and weight loss طبعا قلنا زي ما قلنا عشان موضوع الايه الاكل والارتجاع والديفيكالت في السوالوينج. examination findings are few and may include emaciation يعني severe weight loss و rarely swelling may be felt في النك، ودي حاله فيها swelling اهو في النك في pharyngeal pouch which may gurgle ايه on palpation، تحس فيه بقليل ايه ميه ايه كده اهوت بقليل يعني تحت ايه في البالبيشن. regardless follicular هو كاتب ال FSH يعني follicular stimulating hormone all the following are correct except فكل ده سليم ما عدا واحده بس. هو بيقول stimulates spermatogenesis. نعم في الرجاله ال FSH بيستيميوليت السبرماتوجينيسيس. its plasma concentration is high in Klinefelter syndrome تمام لان في testicular atrophy فما فيش نيجاتيف فيدباك انهبيشن على الاف اس اتش يقوم يعلى جدا الاف اس اتش. it stimulates ovarian estrogen production. نعم ده من وظائفه الرئيسيه، سواء الستات بقى استروجين الرجاله stimulate تستوستيرون في التستس. it is secreted by basophilic cells of adenohypophysis اللي هي الانتيريور لوب بتاع البيتيوتري جلاند. نعم مظبوط. it prevents regression of the corpus luteum
لا ده الكلام ده ايه العكس تماما. فهو عاوز هنا الاجابه الغلط. هو كل اللي فاتوا ده كوريكت ما عدا واحده، حته انه بريفنت ريجريشن بتاع الايه الكوربس لوتيوم. هي عمليه اليوتيلولايسيس is the process by which steroid production ceases and the cells that compromise the corpus luteum undergo cell death. عمليه اسمها اليوتيولايسيس اللي هي الكوربس لوتيوم يبدا يشرنك وايه ويقل افرازه. العمليه دي اليوتيولايسيس is likely to be initiated by uterine release of prostaglandin F2 alpha مش الاف اس اتش. يعني اللي مسؤول عمليه اليوتيلولايسيس اللي هي الريجريشن بتاع الكوربس لوتيوم هي البروستاجلاندين اف 2 الفا. وهنا هو لما بيقول لي الاف اس اتش هو اللي بيبريفنت الريجريشن اوف كوربس لوتيوم، ملوش علاقه الاف اس اتش بالموضوع ده. لكن حبيت اقول لكم موضوع الريجريشن اوف كوربس لوتيوم ده بيتم ازاي. بيتم من خلال البروستاجلاندين اف 2 الفا، والاف اس اتش مش هو اللي ايه اللي المسؤول عنه تماما، مش هو اللي ايه اللي بيمنعه. دي مش من وظائفه خالص بتاع الاف اس اتش، ولكن بيستيميليت سبرماتوجينيسيس، يستيميليت الاستروجين، يزيد في الكلاين فلتر سندروم، تستيكولار اتروفي، نو نيجاتيف فيدباك انهيبيشن، بيفرز بالبيزوفيل سيلز اوف ادينو هايبوفيسيس او الانتيريور لوب يعني اوف بيتيوتري. ولكن موضوع الايه الريجريشن اوف كوربس لوتيوم ملوش ايه علاقه به من قريب او من بعيد على ما نعلم حتى الان. والى اللقاء باذن الله في الاسئله القادمه. شكرا.